اخباركم؟ صحه لاباس؟ من تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم لي بات بواحد لاصوص اللي لذيذه كتعجبكم وكتطلبوها بزاف على برا. هي الصلصه البنيه، كتجي زوينه بزاف. ما غاديش نطول عليكم بزاف. بالنسبه للمقادير ديالها كيف ما كتشوفوا هنا في الطنجره، فانا دايره لي بات كيتسلقوا. دابا غادي ندوزو باش غادي نحضروا الصلصه اللي غادي نديروا فيها هاد لي بات. غادي ناخذ مقيله، سمحوا لي على الصداع غادي ناخذ مقله اللي تكون كبيره لان هي اللي غادي نخلطوا فيها كلشي. هنا تقريبا دايره فيها واحد المعلقه ديال الزبده، وغادي نزيد واحد شويه ديال زيت المائده. صافي غادي نخليها حتى تذوب. يعني حاولوا هاد الصلصه هذه ما تبداو توجدوها حتى يكونوا لي بات دخلوا في الطياب، لانها خاصها ما تبقاش بزاف من فوق البوطه. صافي هنا كيف ما كتشوفوا بدات الزبده كتذوب هي والزيت. دابا غادي ندير واحد البصيله، ها هي البصيله اللي قطعتها رقيقه كيف ما كتشوفوا. غادي تشحروها مزيان. غادي ندير واحد صدر ديال الدجاج اللي قطعته حتى هو طريفات رقاق بحال هكا. وغادي ندير واحد الريس ديال الثومه. الا عندكم الثومه بودره ديروها، ولكن الثومه طريه كتعطي مذاق زوين. درت هنا شويه ديال الثومه. صافي هنا كتبقاو تشحروا الدجاج مزيان مع ديك البصله. غادي نديروا شويه ديال البزار، وغادي نديروا واحد القريصه ديال الملحه، لان الصلصه اللي غادي ندير فغادي تكون مالحه. خاصني ندير غير واحد القريصه باش ما تجينيش مالحه. الا عندكم شامبينيون ديروه، انا ما عنديش شامبينيون ما غاديش نديرو. حتى الشامبينيون كتجي زوينه بزاف. صافي كتبقاو تشحروها حتى كتبدا البصله تذوب والطريقات ديال الدجاج حتى هما كيطيبوا. غادي نشوف لي بات. لي بات هما قربوا يوجدوا. انا غنوريكم لي بات اللي استعملت حتى نبدا نديرهم، وغادي نوريكم الشكل ديالهم. انا كما قلت لكم حتى يقربوا لي بات يوجدوا عاد حضروا هاد لاصوص هادي. ماما عندها هي هاد السباتيول هادي ديال الخشب كتبان لك كحله. علاش كديريها؟ علاش كتصوري بها؟ انا هذه هي اللي كنحمق عليها واللي كتعجبني نخدم بها. غادي تشوفها غتقتلني. صافي هنا بالنسبه للدجاج راه الصدر ديالو دغيا كيطيب، زعما ما غاديش يحتاج وقت طويل بزاف. بسم الله. طاب اصلا الصدر ديال الدجاج راه دغيا كيطيب. صافي دابا غادي نقص شويه من البوطه ما يتحرقنيش هادشي. لي بات هما غنطفي عليهم، حتى لي بات غيكونوا طابو غنطفي عليهم. دابا غادي ندير لا كريم فريش. بالنسبه لا كريم فريش البنات انا كنستعمل هذه، ها هي هالفا، ولكن راه دابا كتبان لكم بالمقلوب في الكاميرا، كتبان يمكن بالمقلوب. هذه هالفا كدير ب 15 درهم، كاينه الصغيره ديالها كدير ب 10 دراهم. هذه فيها شحال فيها 500 يمكن، فيها 500 ها هي فيها 500 ملغ، فيها 500. هذه فيها نص كيلو تقريبا. انا حيت دايره لي بات كثار غادي تخص لا كريم فريش كثيره. داك النهار كنت درت صغيره ما قداتنيش، ولكن بالحق كنت درت غير شويه. المهم هذه هالطا هي اللي كنستعمل انايا.
راه فايت لي درت معكم واحد الفيديو ديال لي باتنيت بلا كريم فريش، ولكن هذيك غير يعني غير بصلصه البيضاء. دابا هذه غادي ندير الصلصه هذه البنيه، فانا غندير هاد لا كريم فريش هذه صراحه كلها لانها كتجي لذيذه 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 بزاف. كتحمقني لي بات بلا كريم فريش صراحه ديال المطيشه طلعوا شويه في الراس. صافي المهم نخويوها حيت كتكون في الاخر مازال فيها الداخل ثقيله. حنا المغاربه ما كنفلتو حتى حاجه، بعزو مزيان غادي تخرج لكم. علاش التضيع؟ علاش التضيع؟ ما يبغيش الله. كنحسبها باقا ثقيله باقي شوف دابا غنحلو ونجبد داكشي اللي داخل. صافي كيف ما كتشوفوا درت هاد لا كريم فريش كلها. دابا غادي ندير المرحله اللي كتخلي لاصوص بنينه وكتجي يعني برون بنيه، هي اللي كيديروا في المطاعم. غادي ندير صلصه ديال الصوجا. داكشي علاش قلت لكم ما ديروش ملحه بزاف، لان هذه صوص الصوجا كتكون مالحه، وسيرتو هذه الليله هانتوما غادي تشوفوا القوام ديالها كيفاش داير. شفتوها هذه راه ثقيله ماشي بحال هذيك الاخرى اللي كتكون خفيفه. غنبقى شويه من البوطه لان ما خصش لا كريم فريش تنشف ليا تشرب قبل ما ندير فيها لي بات. كتجي كتسطي لذيذه واحد المذاق ما غنقولش لكم عليها. راه ديجا كتاكلوها في الزنقه، ماشي زعما شي حاجه اللي غريبه عليكم، غير هي دابا هذه في الدار وحاجه الدار راه لا يعلى عليها. داكشي قلت لكم ما ديروش الملحه اللي حتى تبقاو تزيدوا في الصوص ما خاصهاش تكون ديجا ما خاصش تكون الملحه في الاول، ومره ذوقوا الا كانت مسوسه زيدوا مليحه اولا زيدوا صوص صوجا على حسب اللون اللي بغيتيو نتوما. انا دابا غادي ندوقها باش غادي نشوف داكشي واش هو هذاك ولا لا. انا كنذوق يمكنش طيب ما ندوقش، كنبقى ندوق حتى كنحط. بسم الله. باينه. غندوزو للمرحله الاخيره، ماشي المرحله الاخيره هي التقديم. دابا غادي ندير لي بات. بالنسبه لي بات انا ما كنصفيهمش، كندير هاد لالوش هادي لي كوموار ولا لالوش، المهم كنهز بها مباشره من الطنجره المقله اللي غنحطها. كتبقى سخونه وقريبه ليا في نفس الوقت، مش ضروري نصفيها وندير. حتى ملي كندير صوص طوماط كندير نفس الطريقه من الطنجره لا صوص طوماط نيشان. صافي قلت لكم غادي نوريكم لي بات اللي درت انا هما هادو. ما عرفتش كيبان لكم تخان ولا لا، المهم هذا هو الشكل ديال لي بات اللي درت انا. دابا غادي نحرك. علاش قلت لكم نقصوا عليها البوطه؟ باش ما تنشفش لكم دغيا لا كريم فريش. خاص لا كريم فريش تبقى في لي بات، يعني تكونوا كتاكلوا نتوما كتبلنوا هذيك لي بات. داكشي علاش نقصوا عليها البوطه مزيان. رائحه خطيره. غادي تخليوها تغلى مزيان واحد شويه، ماشي بزاف، خليوها تغلى غير واحد شويه، غير حتى كتشرب هذيك الصلصه ديال صوص صوجا ولا كريم. عاد من بعد كطفيو عليها، ما خصهاش تنشف، خاصها تبقى فيها شويه ديال لاصوص. صافي من بعد ما وجدوا لي بات غادي نحطها في الطبق ديال التقديم. ما نقولش لكم كي كتجي خطيره غادي تعجبكم. كما قلت لكم ما تخليوهاش فوق البوطه بزاف باش ما تنشفش لكم لاصوص، ضروري خاص تبقى فيها لاصوص. كتجي بنينه خطيره جدا. بالنسبه للتزيين فكيبقى الاختيار ديالكم نتوما. فانا غادي ندير فوق منها واحد الخطوط ديال صلصه الصوجا على هذا الشكل. هذا هو الشكل النهائي ديال لي بات ديال اليوم بالصلصه البنيه اللي كتجي خطيره جدا. ما نقولش لكم على المذاق من غير الشكل
خطيره روعه. الا كان عندكم فرماج محكوك ديروه من الفوق كتزيين حتى هو كيضيف واحد المذاق اللي رائع. غندوقها قدامكم حيت انا كنتسطى عليها، ماشي زعما اول مره غنديرها، راه كنديرها بزاف المرات. خطيره خطيره خطيره، غتجربوها بتغمض العينين، غادي تعجبكم، غادي تعجب حتى وليداتكم. الا كنتو كتاكلوا الصوص صوجا غادي تحمقكم. ما بقى لي غير نقول لكم بالصحه والراحه، خليتكم في امان الله مع وصفه او فيديو جديد ان شاء الله في الغاديين. ما تنساوش تعليق ولايك وشاركوا الفيديو مع الاصدقاء والعائله باش يشوفوه الناس بزاف ويستافدوا من هذه الوصفه اللي كتجي لذيذه بزاف. دابا عاد ما بقى لي غير نقول لكم بالصحه والراحه، خليتكم في امان الله مع وصفه او فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.